بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. بالنسبة اليوم إن شاء الله تعالى غنشوفوا الطريقة كيفاش الأستاذ يمكن ليه بارطاجي دي فيشي مع لي زيليف ديالو. ملي كنقول دي فيشي يعني يقدر يكون ايماج، يقدر يكون مثلا باوربوينت ولا بي دي اف. هادو ثلاثة ديال لي تيب تاع لي فيشي اللي غنشوفوا اليوم، والطريقه راه يمكننا نطبقوها على باقي الانواع ديال لي فيشي كما كانت ليكستونسيون ديالهم. دونك اول حاجه كنجيو الطابلو دو بور ديالنا كما كتلاحظوا معايا. هنا كيكون عندي ان انسومبل ديال لي كلاس. نورمالمون هاد لي كلاس اي سون افيكتي لداك لو بروف. باغ اكزومبل في هاد لو كا عندي انايا لانفورماتيك، دونك لا ماتير انفورماتيك. نورمالمون هادو هما لي كلاس كونسيرني. دونك ناخذ ان اكزومبل مثلا ناخذ هذا الجروب، هذا جروب 3. فوالا دونك باغ ديفو هنايا كما كتلاحظوا بالنسبه لهذا الجروب 3 خاصني اول حاجه ندير ناكتيفي هنا لو مود ايديسيون. دونك تنجي البارامتر كناكتيفي لو مود ايديسيون مزيان. باغ لا سويت هنا عندي الحق باش يمكن لي اجوتي دوطر سيكسيون. دونك غادي ندير اجوتي واحد لا سيكسيون وي. دونك في الاول غندير وحده من بعد نزيد وحده اخرين. دونك جو فاليد. باغ ديفو كيعطيها لو نون سيكسيون 1. دونك انا خاصني اش نغونومي هاد لا سيكسيون هادي هنا على حساب الاستاذ. بحال دابا الطريقه مثلا اللي كندير انايا كندير واحد لا سيكسيون مثلا الاولى غنسميها سيمستر نيميرو 1، و ا لانتيريور ديال هاد سيمستر نيميرو 1 غادي ندير يعني لي موديول ديالي اللي غادي نقري مثلا الكلام ديالي. الوغ هنا غادي ندير موديفي لا سيكسيون. دونك خاصني نكوشي هاد لا كاز هادي بيرسوناليزي باش يمكن لي نبدل ليها لو نون ديالها. دونك سيمستر نيميرو 1. الوغ انغوجيستري. فوالا دونك سيمستر نيميرو 1 هادي هي لا سيكسيون الاولى ديالي. ا لانتيريور ديال هاد سيمستر نيميرو 1 غادي نزيد الدروس ديالي. دونك اول حاجه غادي نجي لهنايا اجوتي واحد لاكتيفيتي ولا ريسورس. ملي كنقول اكتيفيتي راه كاين بليزيور اكتيفيتي غنشوفهم باغ لا سويت يعني في فيديوهات اخرين. اليوم غادي نشوفوا ريسورس بالضبط فيشي. ها هي ريسورس. هنا كنهضر على ان فيشي اجوتي. هنا غادي ناخذوا لو نون ديال هذاك الفيشي. باغ اكزومبل في الاول غادي نسميه الغوريثم. دونك بالنسبه للدرس ديالي الغوريثم هنايا غادي ندير افيشي لا ديسكريبسيون غادي نزيدها. دونك بالضبط هذا الدرس اللي غادي نصيفط للتلامذ كنهضر على لا ديكلاراسيون ديال لي فاريابل. دونك لي فاريابل فاش في الالغوريثم. فوالا من بعد هنا غادي نديبوزي لو فيشي ديالي. دونك لو فيشي ردوا البال ما خاصوش يفوت 2 ميجا اوكتي. دونك عندي 2 ميجا اوكتي هذه هي لا طاي ماكسيمال. مزيان غنجي لهاد ليكون هذا اللي كاين هنا. دونك اجوتي. من بعد لاحظوا معايا خاصني نمشي لهادي، راه كاينين هنا بزاف ديال لي منيو. انا خاصني نمشي لديبوزي ان فيشي. دونك غادي ندير باركورير. غادي نجي عندي ان دوسي ديجا ريزيرفي لي كور ديالي مع لي فيشي كلشي جامعهم فيه. دونك انا اللي تيهمني في الاول هو باوربوينت. دونك هاد باوربوينت هذا هو الدوكيمون اللي فيه الكور ديالي. دونك اوفرير. ابري غادي ندير ديبوزي سو فيشي. فوالا دونك لو فيشي ديالي ها هو تزاد عندي هنا. اش بقى ليا لا فاليداسيون. دونك خاصني ندير هاد اونغوجيستري هادي ومنها كنرجع للدرس ديالي وكنشوف كيفاش غادي يبان عند التلامذ. اونغوجيستري. فوالا دونك التلامذ هاد لانترفاس غتخرج عندهم بحال هكا سيمستر نيميرو 1 غيخرج عندهم الغوريثم. اشنا هو الغوريثم؟ كنهضر بالضبط على لي فاريابل. سي بون. الا التلميذ بغى يفيزياليزي لي فيشي ديالو كيكليكي على الغوريثم اوتوماتيكمون كيتيليشارجا عنده الفيشي باوربوينت وتيفتحو بالطريقه العاديه. دونك كيكليكي عليه باوربوينت يتفتح عنده. فوالا دونك ها هو الدرس ديالنا الغوريثم اي بروغراماسيون. سي بون. دونك هذه بالنسبه للطريقه الاولى. دابا اش غادي ندير؟ غادي نزيد ان اوتر فيشي. دونك ديما ردوا البال انا كاين في سيمستر نيميرو 1
هنا غادي ندير عاوتاني اكتيفيتي ولا ريسورس، نهبط لتحت غادي اجوتي ان فيشي، اجوتي لو نون ديال هاد لو فيشي ديالي اللي غادي نخدمو يعني كوم طرافاي ديريجي، حتى هو كيهضر على لي فاريابل. نافيشي لا ديسكريبسيون، ردوا البال وقت ما جبتي لا ديسكريبسيون هنايا الا كتبتيها خاصك ضروري تكوشي هاد لاكاز باش يمكن لك تشوف تافيشي تفيزياليزي هذاك المحتوى ديال ديك لا ديسكريبسيون. الوغ هنا غادي ندير اجوتي ان فيشي، وديما كما قلنا ردوا البال هاد 2 ميغا اوكتي يعني لا تايم خاصها تفوت عندي 2 ميغا اوكتي. اجوتي لو فيشي ديالي كما درنا قبيله ديبوزي ان فيشي، كنجي لهنايا شوازير ان فيشي، هو هذا دابا درتو سو فورما ايماج دونك بي ان جي. ولاحظوا معايا شحال عندي في لاطاي ديالو، عندي 16.5 كيلو اوكتي صافي، دونك راه ما فات لياش 2 ميغا اوكتي، سي بون. بي ان جي اللي هي اكستنسيون ديال ايماج، دونك سي بون. ديبوزي هاد لو فيشي هذا، نهبط لتحت عاوتاني انغوجيستري. دونك لاحظوا معايا عندي دابا الالغوريثم الدرس ديالي، عندي ان تي دي اللي هو لي فاريابل، الا كليكت التلميذ على هذا غادي يخرج لي اوتوماتيكمون ليماج هي هادي، سي بون. نرجع بريسيدون. دونك دابا اش بقى ليا؟ ان فيشي بي دي اف. دونك نفس الطريقه اجوتي اكتيفيتي ولا ريسورس، غنهبط لتحت فيشي اجوتي، هنايا عندي اكزرسيس، نقدر ندير لا ديسكريبسيون سينو نخليها. هنا ناجوتي ان فيشي كيما درنا قبيله، ديما عندي ديبوزي ان فيشي من بعد باركورير، هو هذا اكزرسيس بي دي اف. فوالا كتلاحظوا معايا بانه الفيشي ديالي بي دي اف سي بون الي انتيغري. دونك اش غندير دابا؟ غنهبط لتحت وغادي ندير انغوجيستري. ردوا البال هنايا لا ديسكريبسيون ما كتبت فيها والو، دونك سي با لا بين باش نكوشي هاد لاكاز هادي. الوغ الا درتي لا ديسكريبسيون فيها شي حاجه ضروري خاصك تاكتيفي هاد لاكاز باش يمكن التلميذ يشوف لا ديسكريبسيون اللي كتبتي ليه. نهبط انغوجيستري، فوالا بي دي اف، نكليكي عليه، التلميذ غيخرج ليه بهذه الطريقه هذه. وبيان سور راه بامكانه تيليشارجي كما درنا في باوربوينت. فوالا الفيديو ديال اليوم سالا، تنتمنى بانه كلشي استفاد معنا. موعدنا في الفيديوهات القادمه ان شاء الله تعالى. شكرا.